البنت راه زوين من هذا. انا بنات، j'espère تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم فيديو spécial، بغيت نشارك معكم المنتجات المفضلة اللي عندي في الصيف، بغيت نشاركها معكم ونتمنى يعجبكم ونستحسن لكم فرجه ممتعة. هما المنتجات بناتي هما هادو، راه اثمنه رخيصة ما غاليينش بزاف، يعني اثمنه جد مناسبة. اول حاجة كناخذ واحد ال shower، يعني ضروري مع الصيف، ضروري شي حاجة اللي مهمة. انا بعدا كنستعمل هاد الصابون هادي ديال دوف ولا صابونه الكف ولا ديال المنجل، شوفوا نتوما اللي كتعجبكم. هادي ريحتها بحال ريحه النقاوه زوينة البنات. تاني حاجة ال shower gel، كنستعمل اما هذا ديال Yves Rocher، ريحته البنات كتحمق، ديال المونغو، ريحته كتحمق واعرة، راه قرب يتسالى ليا. وعندي حتى la crème ديالو، ها هو ديال Yves Rocher. البنات هاد ال pack هذا ديال ال mangue خذوه بعينكم مغمضين، اللي تعجبكم شي حاجة ديال les fruits غيعجبكم بزاف، ريحته زوينة. انا جربت les gammes كاملين زوينين، ولكن هذا هو المفضل ديالي. وكاين هاد la crème هادي ديال دوف، هادي فنه البنات، والترطيب ديالها قوي، كتحسي بكريم ثقيلة، يعني كيرطب مزيان. هذا على حسابي البنات ورخيص، داير قيله كنت خديته من بيما غير ب 40 درهم، وزوين وفيه كمية كبيرة، فيه 400 ml، يعني غيدينا تقريبا شهرين 3 شهور على حسب الاستعمال ديالكم، حتى انا كنستعملو يوميا. ثاني حاجة كاين هاد ال shower هذا، ها هو البنات، ريحته البنات كتحمق. هذا عرفتي كيبقى في le corps، ما كيتحيدش ريح قنبل عاشوره البنات واعرة، عرفتي واو نعيمه نوصف لكم، وكتبقى في الجسم، كيبقى هذا تيبقى ريحته فنه. المهم انا نبقى نهز لكم عشوائي. كاين هاد la crème هادي ديال ميكسا، ها هو هذا، لي حليب خفيف، يعني ماشي بحال دوف اللي ترطيب ديالو قوي، هذا خفيف، يعني اللي مع الصيف ما كنبغيوش شي حاجة اللي كتبقى تلصق، هذا ريحته خفيفة وزوينه. كاين هاد ال bain douche هذا، هاد ال shower هذا ديال بيم، ريحته البنات زوينة، ريحته flower و powdery، يعني كتحسي به زوين. هذه راه القرعة الثانية عجبني وخديته، راه واعر ورخيص، ثمنه جد مناسب. كاين هاد الزيت هذا ديال مونوي ديال Yves Rocher زوين، شوفوا اللي كتعجبهم ريحه المونوي غيعجبهم، حيت المونوي شي حاجة اللي officielle في الصيف. mais انا ما كنصحكمش ديروا الزيت في بالنهار، ديروه بالليل ملي ناخذوا ال shower ديالنا مورا، المهم مورا البحر ولا مورا ال shower اللي كناخذو بالليل، ديروا هذا البنات راه زوين، يعني وما تخرجوش به للشمس، يعني انا كنظن الزيت كيحرق. وشوفوا نتوما الاختيار ديالكم. بالنسبة نبدا لكم الشعر، انا كندير هذا ديال غاني، هذا للترطيب، حيت انا عندي مساميه منخفضة وشعري خفيف، يعني ماشي شي شعر قوي ولا شعري خفيف، وهذا راه زوين. وكنستعمل حتى واحد ديال السيف راه تسالى ليا ولحتو dommage، لحتو ديال السيف اللي منقي الشعر، كينقي الشعر، يعني هذا كنديرو غير مرة في الاسبوع باش ينقي لينا الفروه، حيت ملي كتكون عندك مساميه منخفضة وكيكونوا عندك هنا مزيت ولتحت ناشف، هذا الترطيب، والاخر اللي كينقي لك الفروه ديالك، كتحسي بشعرك نقي. واخر تشليله كنشلل بخل التفاح، خل التفاح البنات زوين، كنديرو المهم شوية وكنديرو معاه الماء، راه البنات النتيجة ديالو زوينة. لاحظت بانه القشرة ديالي خفافت، ما بقاش عندي القشرة قوية. وكندير حتى فيشي هذيك déodorant العادية حتى هي كنستعملها، كنستعمل فيشي وكنستعمل هادي ديال بيم، دايرة غير 17 درهم البنات، واعرة. على حسابي وما فيهاش الالومنيوم، وريحتها fraîche ما يمكنش البنات شحال ريحتها fraîche fraîche لواحد الدرجة ما تخيلوهاش البنات، واعرة واخا صغيرة ولكن كدير لكم مده، يعني على حسب الاستعمال اليومي ديالك. après كندير هذا انا ما كنصحش الواحد يديرو في الصيف، انا كندير بيه مرة في الاسبوع، كندير بيه وجهي مرة في الاسبوع، كنشد قطينه وكندير هكا، يعني ما دار ليا حتى شي حاجة. ولكن الا كانت la peau sensible بلا ما ديريه، الا كانت عندك la peau ما تقدرش تستحمل بحال هادو بلا ما ديريه. وكنديرو حتى الاكواع هكا تيدير التقشير، وكنديرو حتى الركيبات دياولي والابط. هذا راه زوين البنات، ها هو راني قربت نساليه. وكنديرو حتى الرجليه، كنستعملو هذا الا كان عندكم جلد الوزه وكتعاني من جلد الوزه، هذا راه زوين، ولكن ضروري ديري من موراه الترطيب. كنستعمل هذا، هاد ديو البنات، هاد ميكسا الحمراء راه زوين، عرفتي ما يمكنش رجليا ما بقات فيهم حتى تصبغات حتى جلد الوزه البنات. هاد ديو راه زوين، هذا وهذا، هذا وقال لي داير 79 درهم وهذا 60 درهم، يعني شوية زايدين شوية في الثمن على حسب البنات اللي باقيين صغار ما عندهمش شي budget، ولكن زوين. الا كانت عندك هذا المشكل ديال التصبغات وديال جلد الاوز، الا ما كانش ما تحتاجيش. بالنسبة نبدا لكم débrume، هاد débrume هادي راه نسيت الغلاقه، قلبت عليها تعييت وما لقيتهاش. نتمنى تكونوا كتسمعوني. هذا ريحه الصيف، ريحه الصيف، هادشي اللي غنقول لكم. وكاين هاد الريحة هادي مسك ال powder، انا الغلايق بلا ما مسك ال powder الديب ديال ابراهيم القراشي powder. صافي انا وصفت لكم powder. شنو خور دابا؟ بالنسبة لل toner، يعني الا كان كيجيكم، المهم شنو هادشي، كندير ما ورد، كديريه في الثلاجة تخليه حتى تيبرد وديريه لوجهك، راه زوين البنات. انا هذا هو اللي كنستعمل حيت عندي la peau mixte، يعني كنستعمل ما ورد زوينة البنات، يعني ما تيدير ليا حتى شي حاجة، زعما لما فادنيش راه ما كيضرنيش. بالنسبة انا كنستعمل هذا réparation ديال Yves Rocher فيه jojoba oil، خفيفة البنات زوين، انا عجبني، لاق ليا الشعر ديالي. الا كانت عندك مساميه منخفضة راه غيليق لكم لشعركم. بالنسبة دابا نبدا لكم في الكريمات. كاين هذا الكريم هذا ديال نيفيا ديال اليدين، وتقدري تديريه حتى لرجليك، راه زوين البنات. وكاين هذا، انا هذا راه دايرة واحد الخلطة، كنخلط كندير هاد la crème وكندير معاه زيت الورد البنات، مع المداومة راه كيفتح رجلي كيفتح، وتقدري ديريه حتى بوحدو، يعني ماشي ضروري محده في الرجلين. هاد البنات، هاد الماء هذا معجزه البنات، معجزه. هذا راه كان ولا تريند في تيك توك البنات، وكنت شريته زوين، تيدير واحد التقشير. الا بغيتو نوريكم الطريقة ان شاء الله غدا ان شاء الله يا ربي، ولا بعد غدا راه غندير لكم glow up، يعني غنشارك معكم، عندنا واحد المناسبة وان شاء الله نشارك معكم glow up من راس الرجلين ان شاء الله. شنو البنات، زيت الورد البنات، اي بنت انا شوف هذا خاص يكون عند اي بنت، اي بنت خاص يكون عندها، حيت زوين وفيه عده استعمالات. تقدري تخلطيه مع الكريم ديالك، تقدري ديريه بوحدو هكا، المهم ديريه مع كينطا، ديريه مع ديك البومه، les zones intimes. البنات زيت الورد ما خصوش يخطانا، هذه شي حاجة officielle. شنو اخر؟ صافي وقيلا قلت كلشي. قلت كلشي. دابا تنقلب صافي قلت كلشي. Thank you so much for watching. نتمنى نكون ساعدتكم. واصلا هادو maximum ما فايتينش 50 درهم، حتى البارفان راه دايرة 50 درهم، يعني قاعد من غير la crème ديال Yves Rocher. وال gel douche هما اللي شوية زايدين في الثمن، mais صراحة يستاهلوا هادوك البنات، هادوك يستاهلوا. ونتمنى يعجبكم الفيديو ونستحسنكم ديال بنات الشعب. ولا بغيتو اكثر نشارك معكم وصفات، شاركوا معايا في التعليقات. Thank you so much، ونتمنى تفرجوا في الفيديو كامل ودعموني، راه محتاجه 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 الدعم ديالكم، محتاجه اكثر وقت دابا محتاجه. ونتمنى شي نهار نعاود لكم story time على واحد الحاجة مهمة ان شاء الله. Thank you so much for watching، bye bye.